السلام عليكم. نتمنى هاد لا فيديو هادي تلقاكم في احسن الاحوال. في هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نكملوا لا بارتي سي اللي هي لا ديريفي تاع لا فونكسيون ريسيبروك. باش غادي نكملوها بداك ليكزيرسيس. اذا نبداو في لا كوريكسيون تاع ليكزيرسيس. اذا شنو عطاونا في ليكزيرسيس؟ قالوا لنا سوا جي لا فونكسيون ديفيني سيغ لانترفال اي، عطاونا اي هو لانترفال 1 plus l'infini fermé في 1 par la fonction g de x est égal à x à la puissance 3 moins 3x moins 3. Donc أول حاجة هي قلنا g de x مالها هي x à la puissance 3 moins 3x moins 3. وعطاونا d de g نديفيني على l'intervalle i اللي هو 1 plus l'infini. مزيان، هادي نورمالمون راه معرفه على ار كامله، هادي راه بولونوم، هادي راه معرفه على ار كامله، ولكن هاد لا فونكسيون هاد جي هادي غنخدموا عليها غير على 1 بلس لانفيني. معنى اخر لونسوم ديفينيسيون تاع لا فونكسيون جي راه ماشي هي ار، قالوا لنا خدموا غير على لانترفال اي، غنخدموا غير على لانترفال اي. دونك نبداو بلا بروميير كيستيون. لا بروميير كيستيون شنو قالوا لنا مونطري كو جي ادمي اون فونكسيون ريسيبروك جي موان 1، رمزوا ليها بجي موان 1 ديفيني سور لانترفال جي. هذاك الجي خصنا نحددوه، هادي تيرميني. دونك نبداو بعدا، اذا نديرو هنا مونطرون كو جي ادمي شنو؟ ادمي اون فونكسيون ريسيبروك جي موان 1 ديفيني سور جي. من بعد داك الجي خصنا نحددو شحال كيساوي. اذا اشنو خصنا نمونطريو هنايا؟ اشنو هما لي كونديسيون باش نمونطريو بان لا فونكسيون جي راه ادمي اون فونكسيون ريسيبروك؟ اذا مونطرون كو اشنو خصني نمونطري؟ خصني اول حاجه نمونطري هاد اصلا خصني نمونطري بان جي مالها اي، خصني نمونطري بان جي كونتيني سور اي. دوزيامون دابا كنحط هنا اشنو خصني نمونطري باش نقول بان جميع ادمي بان لا فونكسيون جي ادمي اون فونكسيون ريسيبروك. اشنو خصني عاوتاني نمونطري؟ خصني نمونطري بان جي مالها هادشي راه كاين في لا بروبوزيسيون، كاينه لا كونتينيتي وكاينه ستريكتومون مونوتون. اذا خصني نمونطري بان جي مالها اي ستريكتومون مونوتون سور شنو؟ سور اي. هادو هما لي كونديسيون اللي خصني. اذا هاد جوج تاع لي كونديسيون راه سون سيفيزون باش نقول بان جي ادمي اون فونكسيون ريسيبروك جي موان 1. ومن بعد داك جي غنقول بان جي راه هي اف دو اي. مزيان، دونك نبداو بأ. اذا اشنا هي جي؟ جي راه فونكسيون بولينوميال. دونك on a G مالها est une fonction continue sur I. هنا هاد لا فونكسيون جي نورمالمون راه كونتينيو على ار كامله، ولكن انا خدام غير على اي. هنا توت فونكسيون واخا سور اي كار علاش؟ كار جي est une fonction مالها بولينوميال. مزيان، اذا توت فونكسيون بولينوميال راه كتكون كونتينيو على ان انترفال اون بارتيكولي بالنسبه لي. دوك حنا سالينا مع بتيت ا، دابا غندوزو لبتيت بي. بتيت بي ودي خصني نمونطري بان جي راه ستريكتومون مونوتون. مزيان، دونك هنا غنستعمل لا ديريفابيليتي. دونك باش نستعمل لا ديريفابيليتي واخا إذا قبل بعدا خصني نمونطري بأن جي راه ديريفابل. دونك أون جي إي ديريفابل سور إي. علاش؟ لأن جي تي فونكسيون بولينوميال كار جي إيت اون لا إيت ان بولينوم. مزيان، دونك سوا واحد إكس أبارتي لإي اللي هو لانترفال
1 بلس لانفيني. قلنا اذا قبل ما نبدا نكالكولي لا ديريفابل لا فونكسيون ديريفي خصني من بعد نمونطري بان جي راه ديريفابل. هنا قلنا غير نمونطري علاش قلنا غير فيريفينا بانها راه ديريفابل. علاش؟ لان فونكسيون بولينوم ولا ايت فونكسيون بولينوميال. دونك قلنا جي بريم دو اكس. دونك هنايا غندير هي اكس على بويسونس 3 موان 3 اكس موان 3 بريم. دونك لا ديريفي تاع اكس على بويسونس 3 هي 3 اكس كاري، ولا ديريفي تاع موان 3 اكس هي موان 3، ولا ديريفي تاع موان 3 هي 0. حنا الا ديتو البال يقدر نفاكتوريزي ب 3 هي اكس كاري موان 0. مزيان. ولا ديتو البال هنايا هادي راه بولينوم ولا هادي يمكن نفاكتوريزي. هادي راها ايدونتيتي روماركابل هي 3 فاكتور تاع اكس موان 1 فاكتور تاع اكس بلس 1. دونك قلنا غنمشي نشوف هنايا شنو خصني ندير. خصني نمشي ندير واخا نمشي ندير طابلو دو فارياسيون دي طابلو دو سين. هنايا غنمشي نبين بان جي هي راه ستريكتومون بوزيتيف ولا ستريكتومون نيجاتيف على هاد الانترفال هذا. اذا اول حاجه بعدا خصني ندير فوقاش يتيكالا زيرو، ولا يقدر نوصل هنا ونمشي ندير لونكادرومون على هاد الانترفال هذا. غتجيني ساهله بلا ما ندير طابلو دو سين ما والو. ماشي مشكل نمشيو نديرو طابلو دو سين. دوك تعطينا ايكالا زيرو فوقاش معنى اخر اكس موان زا ايكالا زيرو و اكس بلس 1 ايكالا زيرو. دونك اكس ايكالا 1 و اكس ايكالا موان زي. مزيان. الوغ انتبهوا معايا دابا. غنمشي ندير لي فاراسيون تاع جي على ار كامله، ولكن اللي كيهمني انا غير هاد الانترفال. علاش غندير ال كامله؟ باش ما تخربقش هنايا. دونك هي موان لانفيني بلس لانفيني، و لي راسين هنا ولا لي سوليسيون هي موان زا 1. الا رديت مع جي بريم راها بولينوم دو دوغري 2. كنديرو هنا ال عندي في هاد الحاله. دونك هادي راها كتكتب على شكل ا اكس كاري بلس بي اكس بلس سي. دونك شنو هو؟ كنديرو هنا لو سي هنا موان لو سين دو ا، هنا لو سين دو ا لو سين دو ا. شنو هو في هاد الحاله؟ دونك ا في هاد الحاله هي 3. دونك غندير هنا موان هنا بلس وهنا بلس. معنى اخر لا فونكسيون غتكون كرواسون غتكون هنا ستريكتومون كرواسون ستريكتومون ديكرواسون وهنا ستريكتومون كرواسون. هنا ستريكتومون كرواسون. شنو كيهمني هنا؟ كيهمني هنا غير هاد الانترفال هذا، كيهمني هنا غير الانترفال اي. مزيان. تبعوا معايا شنو كنلاحظوا هنا. شنو هي ليماج تاع 1؟ اذا اش كتلاحظوا على الانترفال 1 بلس انفيني راه الفونكسيون راه ستريكتومون كرواسونت. دوك اش كتلاحظوا بان جي بريم دو اكس اكبر من 0. هادشي بوغ توت اكس ابارتيان ها اي اللي هو الانترفال 1 بلس انفيني. Et on a G' de x est égal à 0 فوقاش سي x. غنمشي نشوفو لي بريم فوقاش est égal à 0. est égal à 0 ملي x est égal à 1. صافي تبعوا معايا شنو غندير هنا. دونك اشنو؟ دونك G' de x راه supérieur strictement à 0 pour tout x appartient l'intervalle ouvert 1 plus infini. واخا تبعوا معايا في هاد لابروبريتي هنايا. انا تبعوا معايا كي داير جي بريم دو اكس. اشنو قالوا لنا هنايا؟ شوفوا معايا هادي، شوفوا معايا هاد البوان هادي، البوان الثانيه في هاد الرومارك هادي. اش كتقول لنا؟ الا كانت اف بريم بوزيتيف، الا كانت اف بريم بوزيتيف ها هي بوزيتيف كبر من 0. مزيان. او نو سانول كو اون ان نومبر فيني دي بوان بحال دابا هاد جي بريم راها بوزيتيف، ولكن فوقاش كتساوي صفر؟ كتساوي صفر غير في واحد. اش قالوا لنا هنايا؟ ملي تكون شي فونكسيون، ملي تكون شي ديريفي تاع شي فونكسيون اف بريم، هنا عطاونا جي، هنا في هاد الحاله عندي جي بريم، ملي تكون شي ديريفي بوزيتيف ولكن كتساوي صفر غير في دي نومبر اللي هما فيني بحال دابا هنا فوقاش هادي كتساوي صفر؟ كتساوي صفر غير الا كان اكس تيغال 1.
مزيان. الوغ اش كنقولوا لا فونكسيون راه ستريكتومون كرواسونت سور اي. تبعوا معايا شنو بغا هنا. دابا عندي الا عندي جي بريم دو اكس كبر من صفر سور اي، نورمالمون هنايا اش خصني نقول بانها عندي راه هنا بوزيتيف ماشي ستريكتومون، غنقول غير بان جي راه كرواسونت سور اي. ولكن فوقاش عندي الحق نقول بان جي راه ستريكتومون كرواسونت سور اي الا كانت بوزيتيف، ولكن الا كانت كتساوي صفر في دي نومبر. معنى اخر الا كان هذا الشرط هذا، الا كانت جي بريم بوزيتيف سور اي ولكن جي بريم دو اكس اتيكالا زيرو، ملي يكون اكس اتيكالا هنا اعداد محدوده. معنى اخر واحد النومبر تاع الاعداد محدوده، بحال دابا هنا في واحد راه كتساوي صفر غير في واحد. انا داك الا كانت كتساوي زيرو في دي نومبر اللي هما محدودين، انا داك ماشي غنقول كرواسونت، يقدر نقول ستريكتومون كرواسونت. الوغ شنو؟ الوغ جي مالا اي ستريكتومون كرواسونت سور اي. دونك عندنا لا فونكسيون جي كونتينيو على اي و ستريكتومون مونوتون. عندنا في هذه الحاله ستريكتومون كرواسونت. دونك شنو؟ الوغ شنو سبعوا معايا شنو نكتب. دونك جي ادمي une fonction réciproque غنرمزو ليها بجي موان زان، جي على بيسونس موان زان مالها ديفيني سور جي. شنو كيساوي جي؟ كيساوي ليماج تاع لانترفال اي بار لا فونكسيون اف، بمعنى اخر ليماج تاع 1 بلس لانفيني. دونك هنايا شنو غندير؟ عندي اف كي دايره اف، اسمحوا لي هنا ماشي اف، هنا غندير جي. دونك كي دايره جي على هاد لانترفال هذا ستريكتومون كرواسونت ياك، ستريكتومون كرواسونت و كونتينيو. دونك غنستعمل داك الطابلو. دونك هنا ستريكتومون غندير هي جي تاع 1 وهنا غندير لا ليميت. هنا عندي بلس انفيني خارجه، دونك غندوز لا ليميت. هادشي من هنا تاع هنا علاش؟ لان جي كونتينيو وشنو اخر وجي ستريكتومون مونوتون. الا كانت جي ستريكتومون مونوتون وكانت كونتينيو، دونك عندنا الحق دير هادشي. فوقاش كنقلب الا كانت ستريكتومون هنا ماشي ستريكتومون مونوتون، ستريكتومون كرواسونت. و الا كانت ستريكتومون دي كرواسونت غندير هنا الليميت بلس لانفيني، ولا غندير هنا ليماج تاع 1. كنقلب وكنشوف الا كانت داخله كندير لا ليميت، كانت داخله كندير ليماج، كانت خارجه كندير لا ليميت. و الا كانت ستريكتومون كرواسونت كنقلب لي من بلايص. مزيان. نمشي نحسب الجي تاع 1 قلنا اشنو هي الجي تاع 1. اذا غنرجع لا فونكسيون اللي عندنا ها هي. اذا عطاتنا هي 1 لا بيسونس 3 موان 3 فوا 1 موان 3. دونك عطاتنا موان 3 موان 3 هي موان 6 و موان 6 بلس 1 هي موان 5. مزيان. وغنمشي نحسب لا ليميت بلس انفيني تاع شنو؟ تاع اكس على بيسونس 3 موان 3 اكس موان 3. الا مشيتي بديك تعوض كل وحده غادي تلقى هنا بلس انفيني ولا موان انفيني اللي هي فورم انديتيرمينا. شنو كنديرو هنا؟ كناخذوا لومونوم دو بلي دوغري. علاش؟ لان دي بولينوم وغادي نحسب غادي تعطيني بلس انفيني. الوغ شنو؟ الوغ داك الجي شنو هي جي دو ان اللي هي موان 5 وهنا لا ليميت بلس انفيني تاع جي دو اكس هي بلس. دونك هذا هو الانترفال. دونك ديك جي موان زان راها مديفيني على هاد الانترفال جي اللي كيساوي هاد الانترفال فيه بي في موان زان و فيه بلس انفيني. دونك سالينا مع بروميير كيسيون. دابا غندوزو للدوزيام كيسيون. montrons que l'équation j de x égale à 0 مالها admis une unique شنو solution ستروليك unique solution alpha. هاد l'unique solution نسموها alpha
هاد الفا مالو ابارتيان دو لانترفال 1 بلس لانفيني. وهاد لانترفال ما تنساوش راه سميتو اي. ومن بعد واخا اشنو من بعد غنمونطريو بان داك الفا راه محصور غير بين جوج وثلاثه ستريكتومون من طبيعه الحال. دوك اشنو خصني ندير اشنو خصني نمونطري. دونك مونطرون كو دوك هنايا غنستعمل تيوريم دي زاكرواسمون فيني. مونطرون دوك غنستعمل تيوريم دي زاكرواسمون فيني. اشنو هما لي كونديسيون باش نستعمل تيوريم دي زاكرواسمون فيني؟ الشرط الاولاني هو خص تكون جي، هاد الجي هادي خصها تكون مالها اي كونتينيو سور اي سور هاد لانترفال اللي عطاونا. بي واخا اشنو خص تكون عاوتاني؟ خص تكون الفا واخا شنو عطاونا هنا؟ عطاونا ليكواسيون تيكالا زيرو. خص تكون ديك زيرو ابارتيان لي ماشي عاد لانترفال هادي جي تاع 1 بلس انفيني. عطاونا لنا جي دو اكس تيكالا زيرو. اذا خص تكون هاد الشيء هاد البولينوم هادي ولا المهم هادشي اللي كاين هنا هاد لا فونكسيون اللي كاين هنا خص تكون كونتينيو على اي. هاد لانترفال هذا 1 بلس انفيني. خص يكون هادشي اللي كاين هاد الكونستونت اللي عندك هنا خص تكون ابارتيان ليماج تاع هاد لانترفال اللي عطاوك هنا بار هاد لا فونكسيون اللي كاين هنا. وعطاونا هنا اونيك. دونك هذيك اونيك باش نقولوا راه اللي اكزيست باش نمونطريو هنا راه كاينين لونيسيتي. شنو هو الشرط؟ هو خص تكون جي ستريكتومون مونوتون. ردوا البال ستريكتومون مونوتون سير شنو؟ سير هاد لانترفال اي. دونك الا مونطرينا هاد ثلاثه تاع لي كونديسيون غنقولوا راه هذيك الساعه نكونوا جاوبنا اون اوتيليزون تيوريم دي فالور انترميديا. واقيلا راه جاب لي فمي بحال قلت قبيله تيوريم دي زاكرواسمون فيني. لا هاد التيوريم سميتها تيوريم دي فالور انترميديير تي في اي. سمحوا لي. دونك نبداو في سميتو. عندنا جي واخا عندنا جي راه ديجا فيريفيناها راه عندنا جي كونتينيو على اي. دونك غادي غنكتب هنا اون ا جي اي كونتينيو sur il est à l'intervalle 1 plus l'infini. مزيان. B قلنا شنو هي الجي تاع اي اللي هي الجي تاع الانترفال 1 بلس انفيني. راه الله حسبناه هي موان 5 بلس انفيني. دونك الور راه صفر راه كاين في هاد الانترفال هذا. صفر راه كبر من ناقص 5. مزيان. شنو خصني نمونطري عاوتاني؟ واخا نقدر نحبس هنا غنقولها شنو؟ الور شنو؟ دابري تيوريم سمحوا لي تيوريم دي فالور انترميديير. اش نقول؟ تبعوا معايا. il existe واحد الالفا ابارتيال لانترفال اي اللي هي 1 بلس انفيني. تلك شنو؟ تلك جي تاع الفا اتيكال زيرو. غنزيد شرط كوم غنزيد سي كوم شنو؟ كوم جي اي ستريكتومون كي داير الجي على لانترفال هذا مونطرينا قبيله بان ستريكتومون كرواسونت اي ستريكتومون كرواسونت سور شنو؟ سور اي. الور ولا دونك دابا هاد شنو مونطرينا بان ليكواسيون جي دو اكس ايكال زيرو. مالا راه ادمي واحد il existe واحد الالفا. دابا باش نقول بان داك الالفا راه اونيك زدتها درت هنا كوم زعما سي كوم جي ستريكتومون داك الالفا ما يمكنش يكونوا منو بزاف غيكون اونيك. دونك اشنو؟ دونك il existe un unique ولا une unique alpha appartient l'intervalle 1 plus l'infini tel que شنو؟ tel que j تاع alpha
ايكال زيرو. مونطرينا بان جي دو الفا ايكال زيرو. بمعنى اخر هاد ليكواسيون هادي راه عندها واحد السوليسيون سميتو الفا. مزيان. دابا غنحاول نمونطري. دونك مونطرون كو، دونك جاوبنا على البارتي الاولانيه. مونطرون كو بان الفا راه كومبري ستريكتومون اونتر 2 و 3. يعني شحال تيكال جي دو الفا؟ اشنو خصني نمونطري هنا؟ شحال تيكال جي تاع الفا؟ جي تاع الفا يكال زيرو. دوك هنايا كي دايره لا فونكسيون ستريكتومون كرواسون. دونك هنا باش نقول الفا راه كاين هادو غنمشي نكالكولي ليماج تاع 2 با لا فونكسيون جي وغنكالكولي ليماج تاع 3. خصني نلقى وحده بوزيتيف وحده نيجاتيف باش نقول بان الفا راه كاين بين جوج الاعداد. اون هنا ملي يقول لك هنا في لا كيسيون تلقى واحد لا سوليسيون الفا ويقول لك مونطري راه محصوره بين ا و بي، اشنو غدير باش مونطري شي؟ غادي تمشي تكالكولي جي تاع ا وغتمشي تكالكولي جي تاع بي. خصك تلقى وحده ستريكتومون بوزيتيف والاخرى ستريكتومون نيجاتيف، او لا العكس، ولا تلقى هذه ستريكتومون نيجاتيف وهذه ستريكتومون بوزيتيف. اذا لقيتي جي دو ا وحده بوزيتيف والاخرى نيجاتيف غتقول بان الفا راه اونتر ا اي بي. هادشي اللي غنمونطريو هنا. قلنا جي تاع جوج اذا هي 2 على بيسونس 3. كيما لقيتي كنعوضها موان 3 فوا 2 موان 3 مزيان. غتعطينا هي 8. هنا غتعطينا موان 6 وهنا غتعطينا موان 3. معنى اخرى تعطينا موان زان. علاش؟ لان تعطينا هنا موان 9 بلس 8 هي موان زان. والجي تاع 3 هي 3 لا بيسونس 3 موان شنو؟ موان 3 فوا 3 موان 3. هنا 3 لا بيسونس 3 غتعطينا 27 موان 9 ولا موان نديرو هنا 12 عطينا هادي 15. دونك اون اور جي تاع 2 كي داير جي تاع 2 ستريكتومون نيجاتيف اي جي تاع 3 ستريكتومون بوزيتيف. الور اشنو؟ الور الفا ابارتيان لانترفال 2 3. بمعنى اخر راه الفا محصوره بين 2 و 3. ندوزو للتروازيام كيستيون. تروازيام كيستيون شنو قالوا لنا تمايا؟ قالوا لنا ديمونطري كو جي موان زا اي ديريفابل على داك لانترفال. مونطرون كو ولا ديمونطرون كو جي موان زا. شنو هي جي موان زا؟ هي لا فونكسيون ريسيبروك تاع جي. مونطرينا بان il existe. هنا مونطرينا هنا مونطرينا بان جي راه ادمي اون فونكسيون ريسيبروك سميناها جي موان زا. صافي مديفيني على لانترفال هذا. لانترفال هاد جي موان زا مديفيني على لانترفال موان زا موان 5 بلس انفيني. قالوا لي دابا مونطري بان ديريفابل على هاد لانترفال غير هي موان 5 خارجه. من اخر راه مديفينيه على هاد لانترفال هذا موان 5 بلس انفيني. مونطرون كو جي موان زا ملا اي ديريفابل سور شنو؟ ردوا البال هذيك موان 5 راه خارجه. ماشي غنسمي هاد لانترفال هذا نورمالمون ماشي هذا هو جي. نورمالمون ماشي هذا هو جي. غادي نسميه هنا جي غير باش تفهموا معايا. حيت هنا في الكوغولي غدرنا لانترفال سميتو جي. مونطرينا بان اف موان زان ديريفابل سور جي. هاد لانترفال هاد جي هادي راه ماشي هي هادي. صافي علاش هاد لانترفال سميتو جي؟ هاد جي هادي ردوا البال هنا راه موان 5 خارجه وهنا موان 5 داخله. هاد جي هادي اللي هاد جي هادي راه ماشي هي هادي. هادي سميتها جي. علاش سميتها جي؟ غير باش تفهموا معايا الكوغولير حيت الكوغولير لانترفال اللي فيه سميتو جي. نتمنى تكونوا فهمتوا شنو بغيت ندير.
راه شنو خصني نمونطري هنايا؟ الكوغولي اش كيقول لي؟ كيقول لي باش تقول بان اف موان زا راه ديريفابل على واحد لانترفال جي، اشنو خصك؟ واخا ناخذ هادي ونشرح لكم. انا واخا نحيد هاد الجهه باش ما مرضكمش. انا هذاك سميتو غنسميه اش. انا فوقاش غنقول بان جي موان زان راه ديريفابل سير شنو؟ سير واحد الاش، وهاد الاس هذا غيكون كيساوي جي تاع ندير هنا بي وندير هنا ا. مزيان. دابا فوقاش جي موان زا غتكون ديريفابل على واحد لانترفال بي، بحيث بي كيساوي جي تاع ا. شنو هما الشروط؟ خص تكون جي، شنو درت هنا جي موان زا، هنا هذيك اللي درنا ليها الموان زا هي جي، مالا خصها تكون كونتينيو سور ا صافي. وخصها عاود تكون عاوتاني، هذا الشرط الاول. هذا الشرط الثاني خصها تكون عاوتاني ستريكتومون مونوتون سور ا، ماشي هادي جي الاصليه. الشرط الثالث هو خص تكون جي مالا ديريفابل سور ا. وشنو خص عاوتاني الشرط الرابع؟ الشرط الرابع هو خص تكون جي ديفيرون دو زيرو سور ا. ثلاثه الشروط. واخا تبعوا معايا. دابا هاد جي موان زا قالوا لنا مونطريها راه مونطريها بانها ديريفابل على لانترفال هذا. دابا الا لاحظتوا معايا موان 5 بلس لانفيني، اشنو هو لانترفال اللي غندير ليه ليماج وغنلقى هذا، وغنلقى موان 5 بلس لانفيني. هنا الا ديت البال ما قلبناش، هنايا عندي شنو موان 5 داخله، انا بغيت موان 5 خارجه. دوك غنمشي كيفاش لقيت موان 5 هي ليماج تاع دوك غنرجع لهنايا. دونك اشنو هو لانترفال اللي غندير ليه ليماج وغادي نلقى موان 5 خارجه بلس لانفيني، هو لانترفال 1 بلس لانفيني. غير هنا موان 5 خارجه، دونك تاع موان زا تاع هذيك الان خصها تكون خارجه. مفاهمين؟ نعاود شنو عندي هنا؟ عندي جي تاع لانترفال 1 بلس انفيني هي لانترفال موان 5 بلس انفيني. هنايا كي دايره موان 5 داخله، علاش؟ لانها داخله. علاش درت هنا داخله؟ لان عندي موان 5. دابا لانترفال اش خدام انا؟ ماشي هذا، خدام على هذا. صافي تبعوا معايا. دابا هذا سمي هذا في عقلك، سمي هذا راه سميتو بي، وهذا شنو سميتو ا. دابا عندي جي تاع ا تيكالا بي، جي تاع ا تيكالا بي. دابا غنخدم بالنسبه للجي غنخدم على لانترفال ا، وبالنسبه للجي موان زا غنخدم على لانترفال بي اللي هو هذا. يلاه تبعوا معايا. اشنو خصني نمونطري؟ اول حاجه سميها هادي ا بي سي دي. نبداو با شنو خصني نمونطري؟ خصني نمونطري بان جي راه كونتينيو على ا، دونك ا قلنا شنو؟ قلنا جي اي كونتينيو سور ا اللي كيساوي شحال؟ لانترفال 1 بلس انفيني. منين جبت هادشي؟ من هنا عندنا جي راه كونتينيو على اي. هنا كي دايره اي فيه الان داخله، هنا ا داخله، وهنا شنو درنا؟ حيدنا الان. دونك الا كانت كونتينيو على هذا الانترفال هذا راه غادي تكون من طبيعه الحال كونتينيو على هذا. علاش؟ لان هذاك الاي كبر من ا، بمعنى اخر لان ا انكلو دون اي. بي شنو خصني نمونطري عاوتاني؟ خصني نمونطري بان جي راه ستريكتومون مونوتون سور ا. قلنا جي اي ستريكتومون كرواسونت راه مونطريناها سور ا اللي كيساوي 1 بلس انفيني. منين جبتها؟ ها هي جي ستريكتومون كرواسونت سور اي، ستريكتومون كرواسونت. غير هنا اي فيه الواحد داخله، هنا الا فيه واحد الخارجه. راه الا كانت جي ستريكتومون كرواسونت على هذا غادي تبقى ستريكتومون كرواسونت على هذا. علاش؟ لان هاد الا راه ضمن اي. شنو هو سي هو خص تكون جي ديريفابل سور ا. سي دونك اون جي اي
خصها تكون جي ديريفابل على ا. هذا هو الشرط الثالث. غدو معايا البال هنا فين مونطر حتى شي. هنايا راه عندنا جي اي ديريفابل سور اي. عندنا جي ديريفابل سور علاش؟ لان بولينوم. دونك بويسكو جي ايتان بولينوم دونك غادي تكون ديريفابل على ا. دونك قلنا جي اي ديريفابل سور ا اللي كيساوي لانترفال 1 بلس انفيني. علاش؟ لان جي بولينوميال. شنو هو الشرط الرابع؟ هو خص تكون جي ديفيرون دو زيرو بوغ توت ولا سور ا. هنا كي داير واخا نرجع لنا ردوا باش نكتب هنا جي بريم اش تكون شنو؟ تكون هنا ماشي جي. شوفوا في الكوغولير خصها تكون اف ديريفابل على اي، خص تكون جي ديريفابل على ا، خص تكون اشنا هي اللي ني سانيول با ماشي جي. هنا راه عطاونا اف بريم هنا. دونك خصني ندير هنا جي بريم. خص تكون جي بريم ما كتساوي الصفر على اي عنصر من ا. شنو عندنا هنايا؟ نرجعوا للجي بريم. جي بريم كي دايره على هاد لانترفال ا، هذا راه هو ا. ردوا البال هنا راه شوف هنا واحد داخله راه درت او ايكال، ولكن ملي غنخرجوا واحد غتكون هنا ستريكت. علاش؟ لان هذه تيكالا زيرو ملي يكون اكس تيكالا 1. هنا شنو هو؟ هذا هو اللي سمينا ا. دونك شنو عندي جي بريم ستريكتومون بوزيتيف بوغ توت اكس ابارتين ا. دونك قلنا شنو؟ قلنا جي بريم ستريكتومون بوزيتيف سور شنو؟ سور ا. دونك الوغ شنو؟ دونك الا كانت ستريكتومون بوزيتيف دونك راه غادي تكون ديفيرون دو زيرو سور ا. دونك ها الشرط دي تحقق. هادشي كامل غنقولو الوغ جي موان زان مالها اي ديري. منين جبت هادشي من الكوغولير غنقولو الوغ اف موان زان اي ديريفابل سور جي. دابا غير هنا عندي لا فونكسيون سميتها جي وعندي جي في هاد الحاله هي هاد بي. اشنا هو جي؟ هو لي مارش على الانترفال. وشنو هو لي مارش على الانترفال؟ راه هو هذا اللي عطاونا موان 5 بلس انفيني. الوغ جي موان زان اي ديريفابل سور بي اللي كيساوي شنو؟ موان 5 بلس انفيني، واللي كيساوي جي دو ا، واللي كيساوي شنو هي ا؟ هي لانترفال اوفير 1 بلس انفيني. مزيان نرجعوا ليكزارسيس تاعنا. دوكا حنا جاوبنا على troisième question. شنو بقى لنا quatrième question. إذا montrons que J moins 1 prime de 0 est égal داكشي. دونك اشنو قلنا؟ J moins 1 est dérivable. ديريفابل شنو؟ ديريفابل على هاد الانترفال هذا. ديريفابل على هاد الانترفال موان 5 بلس لانفيني. دونك الا كان كي دايره زيرو كوم عندنا زيرو ابارتيال ديك لانترفال. شنو هي المعنى تاع شي فونكسيون ديريفابل على شي انترفال هنا اوفير؟ اش كيعني بانها ديريفابل على اي اليمون كاين في داك لانترفال وراه صفر كاين في هاد لانترفال. دونك كوم زيرو ابارتيال الوغ شنو؟ الوغ جي موان زان مالها غتكون ديريفابل في الصفر. دونك جي موان زان اي ديريفابل فاش غتكون ديريفابل في الزيرو. دونك بويسكو ديريفابل في الزيرو دونك اشنو هو؟ اي اون. دونك اشنو هو لو نومبر؟ دونك اشنو هي لا فونكسيون اللي ديريفابل؟ ماشي جي، هي جي موان زان. جي موان زان ديريفابل في صفر. دونك عندها لو نومبر ديريفي في صفر. شحال كيساوي؟ ملي غنجيبو شحال كيساوي عندنا قاعده هاي هي هادي صافي. هي هادي خذوا هاد العلاقه الاولانيه من هنا واخا تبعوا معايا في هاد القاعده. شنو عندنا دابا؟ غير هنا عندنا جي وتما عندنا اف. هذا هو الفرق. عندنا دابا شنو عندنا تمايا؟ عندنا هذيك الايكغاك صفر هي صفر عندي. اذا فيما لقيت ايكغاك صفر غنعوضها بصفر. دونك غتعطيني واحد على شنو؟ على اف بريم. ولكن هنا عندي جي بريم تاع شنو؟ تاع شنو تمايا؟ تاع اكس صفر. تاع شنو؟
واخا نمشي غير شويه قبل من هنا، واخا تبعوا معايا باش ما نتلفهمش. ها اشنو عندي هنايا؟ عندي اف موان زا تاع ايكغيك صفر، اف موان زا تاع ايكغيك صفر. مزيان تبعوا معانا نحيد هادشي. عندنا ايكغيك صفر شنو هي؟ عندنا تما ايكغيك صفر، اشنو عطاونا هنا؟ دونك عندنا صفر، عندنا صفر هي ايكغيك صفر. دابا السؤال هي شحال كتساوي اكس صفر؟ اشنو هي اكس صفر؟ هو العدد اللي غندير ليه تما عندنا اشنو هي؟ عندنا تما اف تاع اكس صفر. دابا السؤال هو عندي هنا اكس صفر، وصلت هنا خصني نلقى بعدا اكس صفر، لان تما عندي واحد على، واخا نمشي غير بشويه، عندي اف موان زان بريم تاع ايكغيك صفر كتساوي واحد على اف بريم تاع اكس صفر. دابا قالوا لي انا جي موان زان، اذا انا شنو غندير؟ فيما لقيت بعدا اف غنعوضها بالجي، دونك عطاتني جي موان زان بريم. عطاوني هنا صفر، قالوا لي في التمرين، ها هي قالوا لي في التمرين هنا صفر صفر، دونك راه ايكغيك صفر هي صفر، غنحط هنا صفر، غندير تساوي واحد. اشنا هي اف؟ هي جي عندي، وهنا عندي اف بريم، دونك غندير هنا جي بريم، غندير هنا اكس صفر. مزيان، ولكن اشنا هي اكس صفر؟ نرجعوا للبروبوزيسيون. اشنا هي اكس صفر؟ ها هي شنو هي اكس صفر؟ هو دونك ايكغيك صفر، ها هي ايكغيك صفر. شنو كتساوي هنا ايكغيك صفر؟ هنا شنو كتساوي اكس صفر؟ كتساوي اف تاع اكس صفر. اذا هاد ايكغيك صفر اللي كتساوي اف، ولكن انا ما عنديش اف، عندي جي. اذا اشنو هو العدد؟ هذه هي اكس صفر. اذا اشنو هو العدد اللي غندير ليه الصوره بالجي وغنلقى صفر؟ اشنو هو العدد اللي غندير ليه الصوره بالداله جي وغنلقى صفر؟ ردوا معايا البال هنا، هو هذا، هو الفا. هو شنو؟ هو الفا. اذا اكس صفر عندي في هذه الحاله هي الفا. دونك نحبس هنا شي كامل غنشرح، ناخذ ورقه جديده، غنقول هنا هي اوننا دونك جي موان زان بريم تاع صفر يتيكال شنو؟ واحد على شنو؟ واحد على شنو؟ جي بريم تاع الفا. فهمتوا كيفاش لقيت ديك الفا؟ حيت الفا هي اللي غندير ليها الصوره، حيت الفا هي اللي غندير ليها الصوره بلا فونكسيون جي، وغادي نلقى ايكغيك صفر، بمعنى اخر هي صفر. منين جبت هادشي؟ ها هي جي تاع الفا يقال صفر. اشنو هو العدد اللي غندير ليه الصوره وغنلقى صفر؟ اشنو هو العدد اللي غندير ليه الصوره وغنلقى صفر؟ سميتو في تمايا في البروبوزيسيون سميتو اكس زيرو، ولكن اشنو سميتو عندي في التطبيق؟ سميتو الفا. الا غتكون كتساوي واحد على، واخا دابا هنايا عندي جي بريم، غنمشي نرجع نشوف فين هي جي بريم. جي بريم راه فايت حسبناها، ها هي جي بريم. جي بريم هي هادي، جي بريم دو اكس كتساوي هادي. اذا جي بريم تاع الفا، اذا فيما لقيت اكس غنعوضها بلا، هي 3 عامل الفا اس 2 ناقص 1. اذا هي 3 عامل الفا اس 2 ناقص 1. ولا درت معايا راه هادشي هو اللي مطوق. دونك هنا نديرو دونك جي موان زان بريم تاع زيرو. نتمنى تكونوا فهمتوا هادشي، والله يعاونكم وتهلاو في رياسكم.